القصة د واحد عنده الفلوس بزاف وما عرفش يختار كيف يعيش ولا كيف يموت. كيف ما ديما شابر الطبلة، الشراب الغالي غير مهرق. السلام عليكم الحاج. وعليكم السلام وليدي، كي داير؟ لاباس عليك؟ كي داير؟ صحيحه؟ بخير. كي داز نهارك؟ الحمد لله. كيف مشات الصباح؟ الحمد لله الحمد لله. حنا سايرين كنكبروا. واش دير الحاج؟ عمر بيد الله. ياك بعدا الخدمة غادا مزيان؟ الحمد لله. الظهير عندك شوية؟ لا شوية الحمد لله. ايوا الحمد لله الحمد لله. بحثت عن الطبيب وراه الحمد لله. ايوا الحمد لله الحمد لله. واش درتي مع التوزان؟ وراه يلاه لقيتيني اتصلت بيه قبل ما نطلع عندك، قال لي راه عنده شي اشغال في اوروبا غيكملهم وغتجيو باش تبداو مشروع جديد. ال contrat راه سيناه مع الشركة تما. ايوا خاص تلاصقوا. لا لا ما تخافش، المشروع راه مزيان خدامين. لا ان شاء الله يكون خير، فين يكون خير. ايوا هكاك وليدي ان شاء الله يكون خير. وانت تعمر عليا هاد الدار؟ والوالد سبحان الله يلاه لقيتيني هو نجبد معاك هاد الموضوع. هي دبرتي على شي بنت الناس؟ يلاه تعرفنا على واحد بنت الناس ان شاء الله راه غيكون خير فيها. ايوا الله يرضي عليك ان شاء الله غيكون خير، ان شاء الله غيكون خير. ايوا زرب زرب الناس وبنت اصيلة وبنت دارهم ان شاء الله يكون خير. ايوا الله الله ان شاء الله. الله يرضي عليك اوليدي، هكا نبغيك. امين. بغيت ما نموت تنتهنى منك ان شاء الله. وانت اللي بقيتي عندي وبغينا نتهناو منك ان شاء الله. ايوا الله يرضي عليك يا وليدي، الله يرضي عليك. حبيبي ديالي يلا ركبي حدايا، عندي معاك ديك معايا، غنمشيو في طريق بعيدة، غنمشيو غنعيشو حياة جديدة. نقادو شي شغالات وداك الشيء واحد شهرين تقريبا نجي لداركم نفرح انا وياك ان شاء الله، نبقى كما فات كما كتير ان شاء الله. ايوا قول لي اش غادا مع الخدمة ديالك حاليا؟ ça va مزيان، واخا ما كتدخلش شي حاجة ان شاء الله. وانت ما اصلا ما محتاجاش اصلا تخدمي، راه قلت لك ما تحتاجيش تخدمي اصلا، كلشي موفر لك، كلشي نوفر لك، ما تحتاجيش تخدمي. وعائلتي؟ عائلتك تا هما على راسي وعيني، الخير موجود تمشي. السلام عليكم الحاج. كيف وحشي؟ الحمد لله. راه تصبيحه وليدات، تصبيحه وليدات. الحاج ها وليدات كيف وحشي؟ شوية شوية شوية. الحرارة راه عندك كتزاد. شوية شوية وليدات شوية. واش ما مشيتيش شفتي الطبيب شامي؟ شوية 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 شوية. الحاج راه خلعتيني عليك هاد الصح، هاد الشيء اللي وليتي فيه راه ما بقاش عاجبني، راه ما بقاش عاجبني الحاج. نوض يلاه نمشيو نشوفو الطبيب ونشوفو واش نديرو. وليدي ما نمشي بلاصة، ما نمشي حتى بلاصة، ما نمشي حتى بلاصة. يلاه الحاج يلاه الحاج يلاه الحاج مازال محتاجين. بغيت نبقى مع ربي وليدي. تقول شكرا الحاج مازال باغيك معايا. وليدي حاس بها حاس بها حاس بها وليدي، حاس بها حاس بها وليدي. ما تقول شكرا الحاج، حاس بها وليدي، مازال طويل ان شاء الله، مازال تشوفوا وليداتي شحال من حاجة الحاج. وليدي حاس بها، سيري تقبض عليا شي كاس لا وليدي. الحاج هاك الحاج كوس الماء ديالك. نوصيك وليدي، نوصيك مشي ديك الشركة، كمل الطريق اللي بديت. شوف شكرا الحاج، كمل الطريق اللي بديت. خليني خليني ما عرفنا شكون السابق، خليني ما عرفنا شكون السابق. كما قلت لك راه ما حيتش الشركة، ما حيتش الدار، كتبقى كاين اللي يجمع ليا شغالاتي، كاين اللي يجمع ليا حوايجي. ان شاء الله من بعد ما نتزوج كلشي غيتقاد، عارف ان كلشي غيتقاد، وعارف كتهتمي بيا مزيان وتهلاي فيا ان شاء الله. ماشي الوالد ديالي الله يرحمه مسكين كان زعما ما كان مخليني مخصوص من حتى شي حاجة، كنجي كنلقى كلشي موجود كلشي مبقى، ولكن هذا هو ديال الحياة، قدر الله وما شاء فعل. خير وكتي بلا بيه ما عرفتش شنو كنت غادي ندير. جيت قاصداكم مقصود الله. مرحبا بنتي، شحال؟ نسحال واحد الولد عنده شلاوت وبغيت يولي خالته بصبعتي ناخد ليه كلشي وما غنسلكش. مرحبا. مرحبا. عندها ترشيح. اش ندير لها السرير القاحة؟ ترشيح ليها بنتي. وزعما غادي يولي خالته بصبعتي. ان شاء الله راه بحلاوتك. رجع عندي بنتي. ان شاء الله الشريف معاهم. ان شاء الله كما قلت لك راه ما بقى ما فات ان شاء الله، ونمشي معاكم نخطبك ان شاء الله قبل ما فات. نجيب لك شي حاجة تاكلها، نجيب لك شي حاجة تاكلها. الله يا ربي. سلام. سلام. ما كلشي هكذا. قاد la chemise، قاد راه قاديت الوراق كاملين، سمعتيني؟ صافي بقى خاصك غير تسني. مزيان. هات تسني ليا هنايا. انا هنا. شكرا. يلا bye bye، انا مشيت. غادا شوية. غنمشي نقاد الوراق نجيليزيهم ونمشي. صافي واخا. يلا bye. المريولة حكمت فيا، المريولة حكمت فيا، هاي غير روحي غادية وجيرانها دخلوا للدار، بوليسية وشيروفار يا صحاباتها بوليسية. عبد الله، وابا عبد الله، صدعنا هاد النهار هاد عاوتاني. انا باغي ناكل فيه الجوع. راه خير نعم، شاد الشقة هذا ولا شنو؟ راه شنو صنع؟ يلاه راه سيدي. انا خذ لا خذ، انا نجبد هادشي عندك في البيت. خذ سير سير ريح وليد، ريح. يلاه نجبد هادشي عندك في البيت. خلي في الخنشة. شوف هادشي عندك فيه. قرعة 10 22 قرعة 10 فيهم النجمة لتحت. وجيب لي هادو اصاحبي، جيب الكبار. فيهم النجمة أربعة. السكري مابقاش يشربوا الكبار ولا شنو؟ والزيت ماك جايب التعاون معايا. وكاين لوسيور؟ التعاون معايا. وجافيل جيب واش اصاحبي؟ يا شي قليل هادشي، شحال عرفت؟ عطنا 20 درهم. واه خرشه اخرى؟ هاي خرشه وراك شوف. خرشه عزيزه عليا، واضحة عليك. يلا ماشي نشوف. يلا سير شي تاخذ الخنشه، يلا سير تاخذ الخنشه ورجع سير يلا. شي خبزة اخويا حلو هذا. طاحوا لي فلوس مش عطاش لي زعما. لا راه فلوس اخويا ما عنديش. لا اسمع لي. الله يرحم الوالدين. لا سير بحالتك. الله يرحم الوالدين. سير بحالتك اصاحبي. شي وقات كنسول مالي انا وما الناس، كنفكر كنلقى راسي واحد من الناس، يعني خاص يكون اللي في قلبي باين، يعني خاص يكون صح في كلامي كاين. خاوة ديالي اسمعني مزيان شنو نقول لك. هنا هنا. احلامنا تبخروا، فين احلامنا تبخروا، فين احلامنا نتبحروا، فين احلامنا نتبحروا، فين احلامنا تقبروا، فين احلامنا تقبروا، نتوما غير كتهضروا. ما انا بوزبال، ما انا كيليميني وغندوز. مالك اخويا؟ اش طاح؟ فين؟ اوه والله الا عندك الحق، شكرا بزاف. ولكن بلاتي بلاتي بلاتي، كيفاش انت كيفاش 200 درهم طاحت ليا وهزيتيها عطيتيها ليا؟ الناس بحال قلال، كيف ما نفهمش انا شنو عندك انت في هذه الحالة؟ شنو مالك؟ انا الوالد وصيك فهمتيني ديك الشركة، كمل الطريق اللي بديت. شكرا الحاج، كمل الطريق اللي بديت. خليني ما عرفنا شكون السابق، خليني ما عرفنا شكون السابق. ديك الشركة وديك المشاريع راه يسكنوا فيهم عائلات، ودوك العائلات هاد العالم هما اللي واقفين معانا وليدي. وكون ما كناش كنعاونو دوك العائلات راكم ما كبرتكش وليدي. وداك الحاج توزاني راه بحال باك، وانا ما خليتش. شكرا الحاج، مازال عمرك طويل وغتبقى معايا ان شاء الله الحاج. خلينا نكمل وليدي، ما عرفنا شكون السابق وليدي. وحدي راسك، حدي راسك، وحدي راسك 3 مرات. لا يضحكوا عليك يا وليدي، شحال بغاو يضحكوا عليا ها ما خدوش. والصلاة وليدي، صلي الله سبحانه هو اللي يكون معك. صافي يا وليدي. لا الحاج راه مازال عمرك طويل. ما تقولش ليا وليدي، وا وليدي، وا وليدي الأعمار بيد الله وليدي، وكبرنا وليدي. الشيء اللي كاين الحاج، كبرنا وليدي. ها ميمتي ماشي. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. الحاج ما تقولش هكاك، ما تقولش هكاك. أشهد أن محمدا. فاتوا أيام وشهور وفاتوا شحال من سنين، ذكريات بقات في البال براكين، يمكن الدموع نساو ما ننسى ذكرين، لكن القلب مشروح وباقي لك حزين. مشيتي من حياتي قبل ما ندرك نعرفك شكون تكون، مشيتي قبل ما ندرك نكبر ونشوف. الله يرحم لك الوالدين، الناس بحال قلال والله. هكا تبدا واحد المرة. الله يسهل، الله يسهل، الله يسهل. Money, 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 money. Money, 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 money. Money, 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 money. Money, money, money. فين كنتي انتي؟ انا كنت جبت. وهذاك السيد سخروا الله في طريق سبحان الله، وغادي ما جبتش ليك بغيت نعيط لك، طاحت لي 200 درهم ويجي عندي مسكين عطاها لي. شوفي سبحان الله، قلال الناس بحاله والله. ايوا ملي كنت صغير كانت المدينة غابة، كانوا دراري. اش كدير اخويا؟ نوض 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 حيد من هنا، نوض نوض حيد من هنا. والدينا وخوتنا وخوتنا كيطلعوا لنا، نوض حيد، نوض حيد من هنا، نوض حيد من هنا، نوض حيد من هنا، نوض نوض حيد، نوض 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 حيد. هز ديالك، هز ديالك، هز ديالك، هز ديالك، هز. ما غنضربك ما والو، هز ديالك، ما غنضربك ما والو، هز ديالك، ما غنضربك ما والو، زيد. غنبقى نشوفك هنا، زيد. هبط. سير. قبل كنت هاني عايش حياتي peace، سحب هادي وهادي وهادي وما نوضها في الفيس. من اللي شفتك انتي سالت لي الفهامة، حبيتك وحبك وصل لي الترانسيس. كان حكاية طويلة العجايز والصبيان كنا تنام يغني عرايا زمان هادي كلام. دافع الانسان اللي عندك وكان عندك انت ما وصلش للحال. انا عارفه كلمة داك النهار قدام راجلك ما بغيتش نفرشك على وجه داك الدري الصغير، حيت شفت فيه الامل ديال الحياة اللي ما عطاتني انا والو. داكشي علاش ما بغيتوش حتى هو يتشرف ويوقع عليه ما وقع عليه. داكشي علاش سكت بغيت من قلبي خليت داكشي الله سبحانه وتعالى. انا جيت نصلحوها شنو غتصلحي مثلا؟ غترجع لي هاد الاعوام اللي كنت كنبات في الزناقير كناكل الخبز كامل وناكل القمر كنشرب، شنو غترجع لي؟ ترجع لي فلوسي اللي ديتي ليا، شنو غترجع لي؟ انا رجعت كامل. ترجع لي فلوسي ما ترجعيش لي القيمة ديالي اللي كان عاطيني الله سبحانه وتعالى. انا مستعدة نصلح معاك الغلطة ديالي، اجي عندي خذ شد هاد l'adresse، غدا في الصباح تلقاني كنعاينك، واخا؟ اسمح لي الله يعاونك. قالوا لي شكون نتايا زعما منين خرجتي واش باغي دير هنايا؟ بغينا فلوس، بغينا نديرو البينكا، بغينا نسوقو حديد كيما الناس وساقا، الكونت في البنكا ونعيشو عيشة فيكا. نتحدى اي واحد ما نبغيش يولي هكا، ندير الدار ما نخلصهاش للشار وصيف اسم الشباب بهاد البلاد نكتب هاد الرسالة حيت ضاق بينا الحال والحال حالتو حالة من اللي خلقنا وحنا صبري والصبر صبر وتسالة كنقولو غتحلى وما زايدة غير في البزالة. شابرين القنات كنموتو فيهم بتقالة بالدروكا والهش كنحاربو البطالة، ما كنخدمو ما كنردمو حياتنا ماشا الزبالة كيف القاري كيف الأمي كلشي في الشبكة.